اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا يا مولانا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. يا رب ارضنا وارض عنا، يا رب عافنا واعف عنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم على طاعتك أعنا، ومن شر خلقك سلمنا، ولغير وجهك يا كريم لا تحوجنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واختم لنا بما هو خير يا ربنا. نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد وعبادك الصالحون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.